السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على مانتكست. مانتكست هو شراب ديال الكحة، يعني السيرو ديال الكحة. كيعالجنا الكحة والسعال، كذلك الحاد او المرهق. يمكن لينا نستخدمه كذلك طارد للبلعوم في حالة السعال، يعني اللي فيه البلغوم. كيطهر لنا المسالك الهوائيه. كذلك نشوفوا كيفيه الاستخدام ديالو. كنتناولوا هذا الدواء. هذا الدواء بعد ما نستشير الطبيب، يعني نستشير الطبيب ولا الصيدلي. الا قال ناخذوه كناخذوه. الجرعات اللي خصنا ناخذو منه بالنسبه للكبار كناخذو ملعقه صغيره 3 مرات يوميا. بالنسبه للاطفال اكثر من 6 سنين، يعني غنشوفوا السن والوزن كذلك، كناخذوا نصف ملعقه صغيره حتى 3 يوميا. يمكن لنا نغيروا الجرعات ولكن باستشاره الطبيب. الا نسينا الجرعه كذلك ناخذوها مجرد انك تفكروها ناخذوها. الاثار الجانبيه اللي كيدير هو انه كيدير لنا النعاس، عدم وضوح الرؤيه، كيدير الدوخه، كذلك كيدير صداع في الراس، الم في المعده، كيدير غثيان، وكيدير التقيؤ، وكذلك الحساسيه. بالنسبه لهاد مانتكس، يعني واش نستعملوه اثناء الحمل والرضاعه او لا؟ بالنسبه لهذا السؤال يعني خاصك تسولي فيه الطبيب. يعني الا كنتي حامله او مرضع فخاصك تسولي الطبيب عاد تاخدي هاد المانتكس. احنا الاحتياطات اللي خصنا ناخذو معاه هو اننا كنا كنعانوا من الربو القصبي ولا قرحه هضميه ما ناخذوش. الا كنا كنعانيو كذلك من مرض الكبد ما ناخذوش. مرض قصور الكلوي ما ناخذوش هاد الدواء. الا كان عندنا كذلك حساسيه تجاه احد المكونات ديالو ما ناخذوش كذلك. والاهم من هذا الشيء كامل نستشروا الطبيب. طريقه الحفظ ديالو هو ينحتفظوا به في درجه اقل من 25 درجه مئويه. ما نبردوش في الثلاجه بزاف، يعني غنديروه بعيدا عن اشعه الشمس والرطوبه، بعيدا عن الاطفال. نخليوه في العلبه ديالو الاصليه. نرتبه كذلك لمده الصلاحيه ديال هذا الدواء، يعني نشوفوا مده الصلاحيه ديالو. بالنسبه لهذا الدواء يعني نستشيروا الطبيب او الصيدلي قبل الاخذ ديالو. شوفوا الحالات ديالنا، حتى مثلا الصيدلي تحكيوا ليه الامراض اللي عندكم وهذا عاد يقول لكم واش خذوه ولا لا، ماشي تاخذوه من تلقاء نفسكم. والى موضوع اخر ان شاء الله.